السلام عليكم. اليوم في مقطع جديد سوف نتكلم عن باريس سان جيرمان. باريس سان جيرمان فاز بدوري أبطال أوروبا للمرة الأولى في تاريخه في ليلة البارحة 31/6/2025. أولا لايك واشتراك للفيديو. بعد تحقيق الثلاثية التاريخية لباريس سان جيرمان، صرحت جينيس للأرقام القياسية أن باريس سان جيرمان حطم الرقم القياسي لأكثر الأهداف المسجلة في تاريخ دوري أبطال أوروبا الذي لم يسجله ولا ريال مدريد ولا برشلونة في هذا النهائي العظيم، الذي هو 5 أهداف ضد انتر ميلان، الذي سحقه سحقا لا يقدر بثمن أبدا.